السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لقد تضمنت هذه الآيات وعدا من وعود الله تعالى. واعلموا أن الله تعالى قد وعد المؤمنين بأنهم سينعمون بنعمة الخلافة ما حققوا كذا وكذا من الأمور، ونتيجة لذلك سوف ينالون التمكين في الدين وتتبدل حال خوفهم بحال الأمن، فإنه وعد وليست نبوءة. وهذا يعني أن الله تعالى سيحقق ذلك حتما وينعم بهذا الإنعام على الذين يحققون الشروط المنوطة بهذا الوعد. ما هي تلك الشروط؟ يقول الله تعالى: يعبدونني لا يشركون بي شيئا، أي لا يسعهم الاستفادة الكاملة من هذا الوعد إن لم يكونوا عابدين لله تعالى كما هو حق العبادة، وإن لم يكونوا مجتنبين الشرك بشكل كامل ومبتعدين عنه كما يريده الله تعالى، أي لا يستطيع هؤلاء الذين لا يعملون بهذه الشروط أن يستفيدوا من نعمة الخلافة حق الاستفادة، حتى ولو كانت
قائمة إن لم يحققوا هذه الشروط. يتضح لنا من القرآن الكريم أيضا أن الخلافة على منهاج النبوة ستقام في الزمن الأخير، ويتضح من الأحاديث أيضا أن الخلافة على منهاج النبوة ستقام وستكون هذه الخلافة دائمة. وذكر لنا المسيح الموعود عليه السلام أيضا بكل وضوح أن الخلافة تقام بعده وتبقى إلى الأبد. ولقد بين الله تعالى للمسلمين مع ذكر هذا الإنعام أنه لا بد لهم من إحداث التغيير في سلوكهم وحالاتهم من أجل الاستفاضة الكاملة بوعد الخلافة، إذ لا يجعلهم الله تعالى مستحقين نعمة الخلافة لمجرد إيمانهم الظاهري وادعائهم الإسلام. فينصح الله تعالى المسلمين بأن يقيموا الصلاة ويؤدوا الزكاة ويطيعوا الرسول من أجل أداء حق العبادة وتجنب الشرك، وبعد كل ذلك ينالون رحمة الله تعالى. وفيما يتعلق بطاعة الرسول فيجب أن تتذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاع أميري فقد أطاعني، ومن عصى أميري فقد عصاني. والخليفة في نظام الخلافة هو أكبر أمير تم تعيينه من قبل النبي صلى الله عليه وسلم. ومن هنا يتضح أن طاعة الخلافة ضرورية كطاعة النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن ليس المراد منها تلك الخلافة التي تنال بالقوة وبمساعدة الزعماء الدنيويين، بل هي تلك الخلافة التي تقوم على منهاج النبوة، والتي بشر بها النبي صلى الله عليه وسلم. والتي قدر لها أن تقام بعد مجيء المسيح الموعود عليه السلام، ثم تبدأ سلسلة الخلافة، لأن المسيح الموعود سيكون خاتم الخلفاء. ولن تخوض هذه الخلافة في الحروب ولا في ممارسة الظلم، بل هي معنية بتنبيه الناس وتذكيرهم بإقامة الصلاة ونشر الدين، وتذكيرهم بأن يؤدوا الزكاة ويركزوا على التضحية المالية. وهذا النظام أيضا ساري المفعول في الجماعة الإسلامية الأحمدية فقط. كذلك لا يمكن بدون الخلافة أن تتحقق الوحدة التي هي الهدف الأسمى من طاعة الرسول. لا شك أن المسلمين الآخرين يؤدون الصلاة، غير أن قلوبهم شتى، جراء انعدام الوحدة، رغم اتفاقهم على مذهب واحد يحدثون الفرقة بسبب الاختلاف في الجزئيات. ويستخدم العلماء منابرهم للمشاحنات فيما بينهم من أجل تحقيق أهدافهم الشخصية، بل يستخدمونها الآن في باكستان لتحقيق الأهداف السياسية أيضا.
والحال نفسها لمن يتبعونهم. فقبل فترة لما كانت المظاهرات ضد الحكومة في أوجها، تحارب حزبان من العلماء، منهم من كان يسعى للبروز ولتحقيق أهدافه الشخصية تحت شعار لبيك يا رسول الله، ومنهم من كان يحاول ترويج تجارته تحت شعار ختم النبوة. وكانت الدنيا تشاهد هذه التمثيلية على شاشات التلفاز، إذ عرض كل ذلك على قنوات الباكستان، ومع ذلك لا يدرك الناس حقيقة هؤلاء الذين يتبعونهم. هؤلاء سيصبحون ذريعة لتمكين الدين لعامة الناس ولعامة المسلمين. هؤلاء سيرشدون الناس؟ كلا، بل هؤلاء أنفسهم فاسدون، بل إنهم كما ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن علماء هذا الزمان سيكونون شر من تحت أديم السماء. إنهم يؤدون الزكاة للحكومة ولكن لا يعرف استخدامها. تدعي الحكومة أنها تنفق على الفقراء، في حين أن أخبار اختلاس ملايين الروبيات من أموال الزكاة تنتشر بين حين وآخر على وسائل الإعلام. لا يهم الحكومات نشر الإسلام. ما الذي أنجزته الحكومات التي أقيمت باسم الإسلام والتي هي ترفل في ثروات النفط؟ إنها لا تستطيع إنجاز أي عمل لنشر الإسلام، وإن كان أحد يقوم بهذا العمل باذلا تضحيات جسيمة فإنها الجماعة الإسلامية الأحمدية. فلا يستقيم هذا الأمر أيضا إلا إذا كان هناك نظام الخلافة. يقول بعض العلماء والفئة الجادة من المسلمين أنه ينبغي أن يكون هناك نظام الخلافة، ولكن إذا قيل لهم آمنوا بنظام الخلافة الذي أقامه الله تعالى فلا يقبلون، بل يزدادون معارضة. ولقد حدثت حادثة جديدة لهذه المعارضة قبل يومين في مسجدنا في سيالكوت وفي البيت المجاور له باشتراك الشرطة والسلطات المحلية. بل ينبغي القول أن هذه العملية تمت بإشراف من السلطة، حيث هاجم المشايخ مع بعض مئات من أتباعهم وأنجزوا مهمة عظيمة على حد زعمهم، بل نفذوا هذه العملية في جنح الليل من أجل إنقاذ الإسلام. والحقيقة أن السلطة كانت قد أغلقت هذا البيت قبل بضعة أيام دون أي مبرر أو سبب، فلم يكن فيه أحد. مع ذلك هاجموا هذا البيت تحت إشرافها وألحقوا به أضرارا فادحة جراء أعمال التكسير والتخريب. لقد أنشئ هذا البيت والمسجد هناك قبل انفصال باكستان بفترة طويلة تقدر بأكثر من 100 عام، ولا مبرر لفعلهم ليقولوا بأن الأحمديين قد أنشأوا هذا البيت والمسجد حديثا، فلا بد أن نهدم منارته وقبابه. هذه هي حالهم، إنهم متجاوزون الحدود في المعارضة، ولقد أعلنوا الآن بأنهم سيلحقون الأضرار بالمساجد الأخرى ويهدمونها، على رأسهم شخص يلقب بالحافظ أو القارئ،
وهو ينتمي إلى حزب سياسي أيضا، إنه يدعى حافظا للقرآن الكريم، إلا أنه خال من معرفة تعاليم القرآن الكريم، ولا بد أن يكون كذلك جراء معارضته لمن أرسله الله تعالى خاتم الخلفاء وحكما عدلا لهذا الزمان. فلا شك أنهم يحفظون الكلمات الظاهرة، إلا أنهم يفتقرون إلى علوم القرآن، وعلى أذهانهم أقفال فلا يفهمون تعاليمه، وهذه في حد ذاته أيضا عقوبة من الله تعالى. أما في الفتنة والفساد فإنهم يعرفون طرقها حق المعرفة، وإنهم مستعدون لإحداث الفتن مهما كان الطلب كبيرا، بل سيخترعون لها طرقا جديدة لا نستطيع مواجهتهم في هذه الأمور. هذه هي حالهم، بحيث يتكلمون ضد بعضهم البعض في مساجدهم، وبالتالي يسيئون إلى قدسية المساجد بوضعهم خطط الفتن والفساد فيها، كما أنهم ينتهكون قدسية مساجدنا أيضا التي أسست لعبادة الله تعالى خالصة بإغلاقهم إياها، ثم مداهمتها باستمرار وإلحاقهم أضرارا فادحة بها. هذه هي نتيجة تقديم المصالح الخاصة على الدين. فما دام هؤلاء لا يؤمنون بالخلافة التي أقيمت تحقيقا لنبوءة النبي صلى الله عليه وسلم، ستظل تصدر منهم مثل هذه التصرفات الغاشمة، ولا يرجى منهم أي خير مطلقا. ومع ذلك هناك عدد من النبلاء أيضا، فقد أبدت عضوة في المجلس الشعبي يوم أمس بهمة كبيرة قلقها وأسفها على ما حدث، واستنكرت هذا التصرف. والآن نرى كيف يتعامل مع تلك المسكينة المشايخ ومن هم على شاكلتهم ورجال السياسة. فمن الملاحظ إلى الآن أن هؤلاء يلاحقون أمثال أولئك النبلاء، فيضطروهم إما إلى الاستقالة من السياسة أو الاعتذار على تصريحهم. أما عواطفنا ومشاعرنا على إلحاق هؤلاء الرعاع الضرر بتذكار المسيح الموعود عليه السلام، وأن الحكومة قد احتلته وصادرته، فإنما ردنا المعتاد على ذلك، أو كيف ينبغي أن يكون، فهو إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. صحيح أننا تربطنا مع هذا البناء علاقة حساسة ورقيقة، لكن أسمى إظهار للعلاقة بالمسيح الموعود عليه السلام لا يتمثل في مجرد حماية البنايات فقط، وإنما في العمل بتعاليمه عليه السلام والتمسك بالخلافة التي أقيمت بعد وفاته، وبتحقيق الأمور التي بينها الله تعالى للانتفاع بنعمة الخلافة، وبرفع معايير عباداتنا والاستجابة لأوامر الله تعالى، ورفع مستويات طاعتنا. ومن أجل ذلك يجب أن نبذل الجهود الحثيثة. ذات مرة سئل حضرته ما هي الغاية من بعثة الخليفة، فقال عليه السلام: الإصلاح. انظروا، قد بدأ نسل الإنسان من آدم عليه السلام،
وبعد مدة طويلة حين ضعفت الحالات العملية للناس ونسوا الغاية المنشودة من خلق الإنسان وكتاب الله وابتعدوا عن هدى الله، هدى الله العالم عن طريق المبعوث والمرسل منه وأخرجهم من هوة الضلال وتجلى الكبرياء، وأقيم نور المعرفة في العالم من جديد كالمصباح، وجعل الإيمان نورانيا ومنيرا. باختصار، من سنة الله المستمرة منذ القدم كما منذ زمن آدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه بعد مرور حين من الزمان ينسى الناس تعليم نبي سابق ويضلون الطريق القويم ويفقدون متاعا للإيمان ونور المعرفة، ويحيط بالعالم من كل جهة ظلام خطير من الضلال والفسق والفجور، تهيج صفات الله، وبواسطة إنسان جليل القدر ينشر اسم الله وتوحيده والأخلاق الفاضلة من جديد في العالم بعد إقامة معرفة الله تعالى، وتقدم آلاف الأدلة البينة على وجوده عز وجل، وتقام في العالم المعرفة الضائعة والتقوى والطهارة المفقودة مجددا. باختصار، قد أقيمت جماعتنا بحسب هذه السنة نفسها. أقول الإيمان مفقود والتقوى ضائعة من بين المسلمين وغيرهم أيضا، لذلك أرسل الله تعالى خاتم الخلفاء في هذا الزمن بحسب نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم فأقامهما. يقول حضرته: يتحقق انقلاب عظيم، فيقول عليه السلام بحسب هذه السنة القديمة نفسها: قد أقيمت جماعتنا هذه، أي لقد أقيمت الجماعة الإسلامية الأحمدية من أجل تقديم الإثباتات البينة على وجود الله تعالى وإقامة التوحيد والأخلاق السامية من جديد. نلاحظ أن الحالة العملية لغالبية المسلمين ضعيفة، فهؤلاء متورطون في عبادة القبور والشرك والبدع، حيث يعم الفسق والفجور وهم أنفسهم يعترفون بذلك، وتكتب الأعمدة حول هذا الموضوع في الجرائد، لكنهم كما قلت غير مستعدين للإيمان بمن أرسله الله سبحانه وتعالى تابعا للنبي صلى الله عليه وسلم من أجل الهداية والانتشال من هوة الضلال. فهم متورطون في الشرك الخفي وليس فيهم أثر للأخلاق الفاضلة. لكن الجملة الأخيرة من كلام المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام يجب أن تنبهنا دوما كما قلت سابقا، أي أن جماعتنا قد أقيمت بحسب هذه السنة القديمة فحسب، حيث عندما يتفشى الفسق والفجور والفساد في كل مكان وتتلاشى الأخلاق وينسى الناس التوحيد وينتشر الشرك، عندها يرسل الله أحد أحبائه ويتحقق إحياء الدين من جديد. فإذا كنا لا نحدث هذا التغييرات في أنفسنا بعد الإيمان بالمسيح الموعود عليه السلام، فهذا مدعاة للخوف والقلق الكبير. فعلينا أن نفحص أنفسنا دائما، هل نسعى جاهدين أم لا للعمل بالنصائح التي أمرنا الله تعالى بها للحصول على النعم المنوطة بالخلافة، وما هو المستوى لأعمالنا. ويجب أن نفحص مستوى عباداتنا وكيف نقيم الصلاة
وهل كل قول من أقوالنا وكل عمل من أعمالنا بريء من الشرك أم لا؟ وما هو مستوى تضحياتنا وطاعتنا؟ هل نسعى للبلوغ إلى المستوى الذي يريده الله تعالى ورسوله منا؟ وهل نحاول الوصول إلى المستوى الذي كان يريد المسيح الموعود عليه السلام أن يرى عليها أتباعه؟ هناك حديث عن أهمية العبادات والصلاة جاء فيه: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها ما انتقص من الفريضة، ثم يكون سائر عمله على ذلك. إذن هذه هي أهمية الصلاة. في هذه الأيام نجد الناس متوجهين أكثر من الأيام الأخرى إلى المساجد والصلاة بسبب شهر رمضان الفضيل، ولكن الأمر لا يقتصر على شهر رمضان فحسب، ولن يسأل الله تعالى عن الصلاة في شهر رمضان فقط، بل يحاسب المرء عن الصلاة في حياته كلها. لذا فالموقف خطير جدا. إن الله تعالى رحيم بعباده، والمعلوم أن الإنسان لا يستطيع أداء ما يتوجب عليه بسبب الضعف البشري والظروف الطارئة على طبيعته. فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل: انظر هل لعبدي من تطوع فيكمل. ثم هناك رواية أخرى عن جابر رضي الله عنه مفادها أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول بأن ترك الصلاة يقرب الإنسان إلى الشرك. هذا أيضا موقف مخيف جدا، والشرك لا يغتفر، وهو مكروه عند الله جدا ولا يغفره. فلو ارتكب أحد مثل هذه الجرائم أيمكنه أن يستفيد من نعمة الخلافة؟ كلا. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام مبينا كيفية الصلاة ومستواها: بعض الناس يذهبون إلى المساجد ويصلون أيضا ويمارسون سائر طقوس الإسلام، ولا يحالفهم نصر الله وعونه، ولا يرى تغيير ملحوظ في عاداتهم وأخلاقهم. أي لا بد من أن يلاحظ تغير ملحوظ في عادات المصلين وأخلاقهم، فمما يتبين أن عباداتهم تقليد فحسب وليست لها أي حقيقة، لأن العمل بأموار الله تعالى كمثل بذرة ويؤثر في الروح والجسم كليهما. فكما تنبت البذرة وتنمو رويدا رويدا، كذلك يجب أن يلاحظ تأثير الصلاة على روحنا وجسمنا وأخلاقنا.
يتابع حضرته عليه السلام قائلا: فالإنسان يروي الحقل ويبذر فيه بمنتهى الجهد، فإن لم تنبت البذور خلال شهر أو شهرين فلا بد من الإقرار بأن البذرة فاسدة. وهذا هو حال العبادات. إنني أشرح هذه الكلمة لأن بعض المترجمون يسألونني بعد الخطبة: أنك استخدمت كلمة كذا وكذا ولكننا لم نعرف معناها. فإذا كان الإنسان يؤمن بأن الله واحد لا شريك له ويصلي ويصوم وفي الظاهر ويستجيب لأوامر الله تعالى قدر الإمكان، ومع ذلك لا يحالفه النصر الملحوظ من الله تعالى، فلا بد من الإيمان أن البذرة التي يبذرها فاسدة. أقول: يجب أن ننتبه إلى هذه النقطة جيدا، أي يجب أن نعرف مدى قربنا من الله تعالى من خلال كيفية عباداتنا وأخلاقنا وعاداتنا. وإذا كانت أخلاقنا وعاداتنا على ما يرام فهذا يعني أن الصلاة تنفعنا، ونحن نتقرب من الله تعالى شيئا فشيئا. أما إذا لم تتغير أحوال المرء الظاهرية فهذا يعني أنه لا ينال قرب الله تعالى ولا تنفعه الصلاة. ويقول عليه السلام أيضا بهذا الشأن: ما هي الصلاة؟ إنها الدعاء، يدعى بالتضرع وبالتسبيح والتحميد والتقديس والاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا صليتم فلا تتقيدوا كالغافلين في دعواتكم بالكلمات العربية فقط، أي إذا كانت لسانكم الأم غير العربية فلا تتقيدوا بها عند الدعاء، لأن ذلك لا يخلق في القلب حالة يجب أن يكون عليها الداعي، فإن صلاتهم واستغفارهم كله مجرد عادة وطقوس خالية من لب الحقيقة. أما أنتم فحينما تقومون للصلاة فإضافة إلى أدعية القرآن الذي هو كلام الله والأدعية المأثورة التي هي كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم والتي يجب على المرء أن يتعلم معانيها أيضا ليعلم مغزاها، ثم يمكنه الدعاء بأدعية أخرى أيضا. عليكم أن تدعوا دعواتكم العامة الأخرى كلها بلسانكم الأم متضرعين، لكي يكون لهذا التضرع والخشوع وقع في قلوبكم. ثم يقول عليه السلام: الصلاة قوة بها تحنو السماء على الإنسان. إن الذي يقيم الصلاة كما هو حقها يشعر أنه قد مات وأن روحه قد ذابت ووقعت على عتبة الله. البيت الذي تقام فيه الصلاة بهذه الطريقة لا يواجه الخراب مطلقا. جاء في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو فرضت الصلاة على قوم نوح لما هلكوا. الحج مشروط بشروط، أي أن الحج ليس واجبا ما لم تتحقق شروطه، فهو ليس فرضا على كل شخص. وكذلك الصيام فهو ليس واجبا على المسافر والمريض، إلا أنهما يستطيعان أن يكمل العدة فيما بعد. كذلك الزكاة لا تجب إلا على صاحب النصاب فقط. أما الصلاة فليس لفرضيتها أي شرط، وسائر الفرائض المذكورة تؤدى مرة في السنة، ولكن الصلاة مفروضة 5 مرات يوميا. فما لم تؤدى الصلاة بشروطها كاملة لن تكسب البركات المرجوة منها،
ولن تستفيدوا من هذه البيعة شيئا. أقول يجب على كل واحد منا أن يحقق هذا المستوى المذكور في كلامه عليه السلام. يقول الله تعالى أن اجتنبوا الشرك، وقد ورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخشى على أمته الشرك، فقد ورد في حديث عن عبادة بن نسي عن شداد بن أوس أنه دخل عليه وهو في مصلاه يبكي، فقيل له ما يبكيك؟ فقال حديث ذكرته سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقيل له وما هو؟ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أتخوف على أمتي من بعد الشرك والشهوة الخفية. قلت يا رسول الله أو تشرك أمتك من بعدك؟ قال إنهم لا يعبدون شمسا ولا قمرا ولا حجرا ولا وثنا، ولكن يراؤون بأعمالهم. قلت يا رسول الله وما الشهوة الخفية؟ قال يصبح أحدهم صائما فتعرض له شهوة من شهواته فيواقع شهوته ويدع صومه. أقول لقد سردت لكم حديثا في الخطبة الماضية أن البعض يصومون لإراء الوالدين فقط، ولكنهم يأكلون الطعام في الظهيرة في السوق ثم يجلسون عند الإفطار مع أهل البيت جميعا ببالغ الاهتمام ويتظاهرون كأنهم أشد الناس التزاما بالصوم. فهذه هي حال بعض الناس، وقد نشر في الأسبوع الماضي بهذا الشأن مقال في الجرائد المحلية هنا كما ذكرت في الخطبة الماضية. إذن هذا موقف مخيف جدا، فإذا فحصنا أنفسنا جيدا ظهرت لنا عيانا مظاهر كثيرة للشرك الخفي، إذ تفوت أحيانا الصلاة بسبب اتباع الرغبات الشخصية، أو يفوت الصوم لأعذار دنيوية. لقد زارني شاب وقال لي أنه يدير محلا لصنع البيتزا ويكون مضطرا إلى تذوقه في أثناء إعداده، لذا لا يستطيع أن يصوم. أقول إذا كان أحد من الأحمديين يفعل ذلك فلا يسعني إلا أقول إن الله وإنا إليه راجعون. لا أدري ألم يشعر هذا القائل بشيء من الندم على قوله، ولكنني أخجل على أي حال عند سماع مثل هذا الكلام من أمثال هؤلاء. إذا كان المرء يدعي نوال الإنعام من الله تعالى ولكنه لا يعمل بأوامره فإنه ادعاء باطل تماما. يقول المسيح الموعود عليه السلام، يقول الله تعالى في القرآن الكريم ويغفر ما دون ذلك، أي أن الشرك لن يغفر. فلا تقربوه بل احسبوه شجرة ممنوعة. هنا يجري الحديث عن الشرك، ثم قال عليه السلام ليس التوحيد قول لا إله إلا الله بالفم بينما في القلب آلاف الأوثان، بل من يعطي لأي عمل له أو مكر أو مكيدة أو تدبير عظمة يستحقها الله، أو يتكل على أي إنسان كما يجب التوكل على الله، أو يعطي نفسه عظمة يستحقها
الله تعالى ففي جميع هذه الحالات هو عابد الأوثان عند الله. هذا شرح للحديث المذكور. ليست الأوثان ما تصنع من الذهب أو الفضة أو النحاس أو الحجر وتعبد، بل كل شيء وقول وفعل يعطى عظمة يستحقها الله تعالى هو وثن عند الله تعالى. إذن ثمة حاجة إلى فحص أنفسنا بدقة. ثم فرض على المنعم عليهم بالخلافة أداء الزكاة والتضحية المالية. ورد في حديث عن ابن مسعود رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل أتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق، ورجل أتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. وعن الحسن رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حصنوا أموالكم بالزكاة، وداووا مرضاكم بالصدقة، أي وجه الجميع إلى التضحية المالية سواء كانوا ممن وجبت عليهم الزكاة أم لم تجب، لأن الزكاة ليست واجبة على الجميع، فكما قال المسيح الموعود عليه السلام أن الذي وجبت عليه الزكاة فليؤدها، والذي لم تجب عليها الزكاة فعليه التوجه إلى الصدقات، وعليكم الاهتمام بالفقراء والمحتاجين. فحيث وجه هنا إلى الاهتمام بحاجة ذوي الحاجة وهو شيء ضروري، كذلك وجه إلى خلق الوحدة، لأن الزكاة والأموال لا يمكن أن تصرف بوجه أحسن إلا تحت إشراف الخلافة، وفي نظام الجماعة يمكن جمع بيانات المحتاجين بوجه أحسن، وعلى فروع الجماعة أن تدرس هذا الأمر، فترسل البيانات إلى المركز، وعموما تأتي المركز قوائم بأسماء مثل هؤلاء، وكذلك تأتي إلى الخليفة معلومات من مختلف الأماكن ومختلف الناس، ويكتب البعض عن أنفسهم أيضا، بحسب ذلك يوجه نظام الجماعة الإنفاق في محله، ولذلك تسعى الجماعة لمساعدة الناس ولسهولتهم بحسب إمكانياتهم في أفريقيا وفي بلاد أخرى أيضا. وتهيئ أسباب العلاج والتعليم والغذاء. ورأيت كثيرا من الأحمديين يقدمون التضحية المالية لمساعدة إخوتهم الفقراء بكل حرقة وألم، وبذلك تنشأ الوحدة. بين المسيح الموعود عليه السلام العلاقة بين الصلوات والزكاة بحسب تعليم الله تعالى، فقال: عندما يحظى الناس بالخشوع في صلواتهم تكون نتيجته الطبيعية أنهم يعرضون عن اللغو بطبيعتهم، أي لو أدوا صلواتهم بشكل صحيح لأعرضوا عن اللغو حتما، ويتخلصون من هذه الدنيا السيئة. يفتر حب هذه الدنيا وينشأ في قلوبهم حب الله تعالى، وتكون نتيجة ذلك أنهم للزكاة فاعلون، أي ينفقون في سبيل الله، وحين يعرضون عن اللغو ولا ينفقون فيه ويتوجهون إلى العبادات فيتوجهون إلى الإنفاق في سبيل الله تعالى. قال عليه السلام:
وهذه هي نتيجة عن اللغو معرضون، أي أن إعراضهم عن اللغو يوجههم إلى التضحية المالية ويبدأون يشعرون بالآخرين، لأنهم عندما يفتر حب الدنيا تكون النتيجة الحتمية أنهم سينفقون في سبيل الله، ولو حازوا كنوز قارون فلن يبالوا بها ولن يترددوا في البذل في سبيل الله تعالى. هناك آلاف الناس الذين لا يدفعون الزكاة، وبالتالي يباد كثير من الفقراء والمفلسين من قومهم ويهلكون، ولكنهم لا يبالون بذلك، مع أن الله تعالى قد أمر بدفع الزكاة على كل شيء حتى على الحلي، ولكن ليس هذا على المعادن وما شابهها. الأغنياء والأثرياء مأمورون أن يحسبوا كنوزهم بحسب أوامر الشريعة ويدفعوا الزكاة، ولا يكتفوا بأداء الزكاة على النقود المحبوسة لمدة معينة فقط، ولكنهم لا يدفعون. لذلك يقول الله تعالى بأن حالة عن اللغو معرضون تتولد حين يدفعون الزكاة أيضا، أي لو أدوا الزكاة سعوا للإعراض عن اللغو وحظوا بالخشوع والخضوع في الصلوات، ولو كانت صلواتهم صحيحة لأعرضوا عن اللغو وتوجهوا إلى التضحية المالية. قال عليه السلام: المنفقون في سبيل الله هم المعرضون عن اللغو، فكل شيء مرتبط ببعض. قال عليه السلام: وكأن أداء الزكاة نتيجة للإعراض عن اللغو. فالصلاة توجه المرء إلى اجتناب اللغو، واجتناب اللغو يدفعه إلى العمل بأحكام الله، فيتوجه إلى إنفاق ماله في سبيل الله بدلا من هدره فيما لا يجوز. فاستنتج حضرته عليه السلام أن الإنفاق في سبيل الله تعالى يحمي المرء من كثير من اللغو. ثم أوصى الله تعالى المنعم عليهم بالخلافة بأن يرفعوا مستوى الطاعة. ورد في حديث عن عبادة رضي الله عنه قال: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في المنشط والمكره، وأن لا ننازع الأمر أهله، وأن نقوم أو نقول بالحق حيثما كنا، لا نخاف في الله لومة لائم. ولم يقتصر هذا الأمر على شخصه صلى الله عليه وسلم فقط، بل هو ينطبق على الخلافة ونظام الخلافة أيضا، كما ورد في حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك السمع والطاعة في عسرك ويسرك ومنشطك ومكرهك وأثرة عليك، أي ولو اغتصب حقك وأوثر عليك غيرك وعملت بالتمييز، ففي كل حال عليك بالسمع والطاعة للحاكم. يقول المسيح موعود عليه السلام عن الطاعة: أطيعوا الله ورسوله والملوك. الطاعة شيء إذا اختاره الإنسان بصدق القلب نشأ في قلبه نور، وفي روحه لذة ونور. ليست هناك حاجة إلى المجاهدات بقدر الحاجة إلى الطاعة، ولكن الشرط هو تكون الطاعة صادقة، وهذا هو الأصعب. لا بد من ذبح أهواء النفس في سبيل الطاعة، وإلا لا تتحقق الطاعة. إن أهواء النفس هي الشيء الذي يمكن أن يصبح أوثانا في قلوب الموحدين الكبار أيضا، أي إن كانت في القلب أهواء لأصبحت أوثانا ولا تتأتى الطاعة حال وجودها. قال عليه السلام: كم كان فضل الله تعالى عظيما على الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين،
كم كانوا فانين في طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحيح تماما أنه لا يمكن لقوم أن يسمى قوما ولا يمكن أن تنفخ فيهم روح الملة والوحدة ما لم يتمسك بمبدأ الطاعة. وإذا بقيت الفرقة والخلاف في الرأي فاعلموا أنها بوادر الانحطاط والإدبار. إن كانت هناك فرقة وتشدد استمر الانحطاط والتدني ولن يتأتى التقدم والرقي. ومن جملة أسباب ضعف المسلمين وانحطاطهم الخلافات والنزاعات الداخلية أيضا، فلو تركوا الخلافات في الرأي وأطاعوا من أمر الله بطاعته لتم ما أرادوا إتمامه. يد الله تكون على الجماعة، والسر في ذلك أن الله يحب الوحدة، والوحدة لا تتحقق دون الطاعة. كان الصحابة في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم ذوي رأي سديد من الدرجة العليا، ولقد خلقهم الله تعالى على هذا النحو، فكانوا مطلعين جيدا على مبادئ السياسة أيضا، لأنه حين صار أبو بكر وعمر وغيرهما من الصحابة خلفاء وملكوا السلطنة بحسن الإدارة والنظام الذي تحملوا به عبء السلطنة الثقيل، يتبين منه بجلاء كما كانوا موهوبين من حيث سداد الرأي. ولكن كانت حالهم بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كلما قال صلى الله عليه وسلم شيئا استخفوا مقابله بآرائهم وفطنتهم، واعتبروا كل ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم واجب العمل به. كان من مظاهر فنائهم في الطاعة أنهم كانوا يتباركون بفضل وضوئه ويعتبرون رضابه مباركا، ولولا هذه الطاعة والتسليم فيهم ولو قدم كل شخص رأيه وحدثت الفرقة لما نالوا تلك المراتب العليا. أرى أنه يكفي دليلا رفع النزاعات من بين أهل الشيعة والسنة أنه لم يكن في الصحابة شيء من الفرقة والعداوة الداخلية قط، لأن تقدمهم ونجاحاتهم تدل على أنهم كانوا متحدين دون أن تكون بينهم أدنى معاداة. يقول المعارضون الأغبياء بأن الإسلام نشر بقوة السيف، ولكنني أقول بأن ذلك ليس صحيحا، بل الحقيقة أن قنوات القلب جرت فياضة بماء الطاعة، وكانت نتيجة الطاعة والوحدة أن سخروا قلوب الآخرين. إن مذهبي هو أنهم اضطروا إلى حمل السيف لحماية أنفسهم فقط، وإلا كانوا قادرين على فتح العالم باللسان وحده حتما دون رفع السيف، كما يقول المثل الفارسي: القول الذي ينبع من القلب يؤثر في القلب. لقد قبلوا الصدق والحق بصدق القلب، ولم يكن في ذلك أدنى تكلف أو رياء، فكان صدقهم سببا لنجاحاتهم. الحق أن الصادق إنما يستخدم سيف صدقه. إن وجه النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان يعلوه نور التوكل على الله تعالى، وكان يحمل صبغة الجمال والجلال، وكان يملك جذبا وقوة ويجذب القلوب عفويا. وقد أبدت جماعته صلى الله عليه وسلم نموذج طاعة الرسول، وثبتت استقامتهم فوق الكرامة، حتى أن كل من يراهم كان يجذب إليهم تلقائيا. إذن فهناك حاجة اليوم أيضا إلى التمسك بحالة الصحابة ووحدتهم، لأن الله تعالى جمع هذه الجماعة التي تعد على يد المسيح الموعود مع الجماعة التي أعدها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولأن تقدم الجماعة يحصل نتيجة أسوة أناس مثلهم، أي الذين يحدثون تغييرا في حالتهم وفق تعاليم
الإسلام ويرون نماذج عليا للطاعة. لذا أنتم الذين تسمون الجماعة جماعة المسيح الموعود وتتمنون أن تلحقوا جماعة الصحابة عليكم أن تصطبغوا بصبغة الصحابة، فلتكن طاعتكم كطاعة الصحابة ولتكونوا في الحب والأخوة المتبادلة مثلهم. باختصار يجب أن تتخلقوا بأخلاق الصحابة في كل شيء. ومع أن المسيح الموعود عليه السلام يوجه هذا الكلام إلى صحابته، إلى أننا إذا أردنا أن تتقدم جماعتنا باستمرار وأن نسعى لبقاء نظام الخلافة على الدوام، فلا بد لنا من التأسي بأسوة الصحابة هذه بدون انقطاع. وعندما سوف تحظى الجماعة بتلك الترقيات التي تحققت من قبل، فهذه هي المعايير التي لا بد لنا منها للاستفاضة من إنعام الله هذا. لا بد لنا من رفع مستوى عباداتنا ومن الحفاظ على صلواتنا ومن تنزيه كل قول وفعل لنا من لوثة الشرك كلية، ومن إنفاق أموالنا في سبيل الله. كما لا بد لنا من الحفاظ على أعلى معايير الوفاء والطاعة للخلافة، وعندها سوف نتمتع بإنعام الخلافة وما جعل الله فيها من بركات، ونبقى متمسكين بأصل الخلافة التي تدوم إلى يوم القيامة، كما نجعل أجيالنا أيضا متمسكة بأهدابها. يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يبشر بهذه الخلافة الدائمة: لا بد لكم من أن تروا القدرة الثانية أيضا، وإن مجيئها خير لكم لأنها دائمة ولن تنقطع إلى يوم القيامة، وإن تلك القدرة الثانية لا يمكن أن تأتيكم ما لم أغادر أنا، ولكن عندما أرحل سوف يرسل الله لكم القدرة الثانية التي سوف تبقى معكم إلى الأبد بحسب وعد الله تعالى الذي سجلته في كتاب البراهين الأحمدية. وإن كان ذلك الوعد لا يتعلق بي بل يتعلق بكم أنتم، كما يقول الله عز وجل: إني جاعل هذه الجماعة الذين اتبعوك فوق غيرهم إلى يوم القيامة، فمن الضروري أن يأتي يوم فراقي ليليه ذلك اليوم الذي هو يوم الوعد الدائم. إن إلهنا إله صادق الوعد وفي وصدوق، وسيحقق لكم كل ما وعدكم به. وبالرغم من أن هذه الأيام هي الأيام الأخيرة من الدنيا، وهناك كثير من البلايا والمصائب التي آن وقوعها، ولكن لا بد أن تظل الدنيا قائمة إلى أن تتحقق جميع تلك الأنباء التي أنبأ الله تعالى بها. لقد بعثت من الله تعالى كمظهر لقدرته عز وجل، فأنا قدرة الله المتجسدة، وسيأتي من بعد آخرون سيكونون مظاهر قدرة الله الثانية. فالله تعالى قد أعطانا هذه النعمة، وإننا لنشاهد منذ حوالي 110 سنوات الماضية مشاهد أفضال الله تعالى وتحقق الوعود التي قطعها الله تعالى مع المسيح الموعود عليه السلام. وفق الله كل من دخل في بيعة المسيح الموعود عليه السلام لأن يستفيض من فيوض بركات الخلافة، واضعا في حسبانه أحكام الله تعالى دائما. في الأسبوع المنصرم كنت طلبت منكم الدعاء من أجل الإخوة الأحمديين في باكستان خاصة، وها أنا ذا أكرر هذا الطلب. ويجب على الباكستانيين خاصة أن يهتموا بالدعاء، ويجب أن يرفعوا جدا من مستواهم في الصلوات وذكر الله تعالى. وفقنا الله جميعا لذلك.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر